Paparazzi. مازلنا معاكم في Paparazzi le journal، وتوا وقيت اي راسي. اي راسي. باش نبدا اهوكا هبطوا حشيش وريش، كليو بعضهم ماكله، حرب قامت ما بيناتهم وتصريحات وردين، الاخر يصرح منا والاخر يرد عليه منا. الباجي قايد السبسي واحمد نجيب الشابي، ما هو الشابي قال لك اللي الباجي باش يقسم السلطة مع النهضه، عاد السبسي باش يسكت له قال لك الحكاية كذبه ما فماش منها. مش كلام بريء، وهذا فيه زاد هضم جانب لنا احنا، معناها كيما احنا مستعدين باش نتواتروا او باش ندخلوا في الصفقات هذه، سياسة الصفقات. ولا الشاب يتغشش وخذا بخاطره وقال لي الباجي ولا يطيح في القدر وما عادش يتمالك في اعصابه. مازلنا باش نشوفوا عراك وحروبات، استنى تقرب الانتخابات برك. كراسي راي اللعبة فيها كراسي وفيها ركشة في كرتاج. أما استنى سي نجيب، راهو عندك مديدة مش برشا، راك تحكي على الباجي وتشكر فيه شنو، راه كل شيء مقيد ومسجل راهو. وكانك ناسي سي الشابي هاني باش نذكرك تو. سي الباجي راجل يخدم في تونس من خلال خدمته للدولة التونسية منذ 50 عام. يا راسي، كمل سي الشابي كمل. يده نظيفة، تاريخه ناصع، خبرته طويلة، إشعاعه الداخلي والخارجي كبير. إيه كمل شنو الآخر؟ وهو أهل بأن يكون رئيس لتونس. بأن يكون رئيس لتونس. تها قلتها مانا، تهاك مرشح الباجي أنت الانتخابات الجاية. هكا توا سي نجيب أنت ما شاء الله تجربة وخبرة ونيفال. وعامل أنت المخ والعضلات والعضلات إيه، بس فالح لي متصور لي بدوكو عصايد غلية وفيها كوزين أسمنت وشالهم لي. توا باش نتعداو الخطة السياحية الجديدة في تونس. خطة إنعاش للقطاع السياحي. أي شدوا عندكم. هذا خنتوش في منوبة، أنت الخنزير وحشي. أوه. الخنازر تحوس وسط البلاد في منوبة مع العباد. ايش رايكم في الخطط والافكار؟ ما تنميش السياحة هذيا، ما تبهتش ال touristes، ما تتزادش هذه في ال circuit touristique. تحويصة مع الخنزير الوحشي وسط البلاد، يمركز stop معاك، يقص الطريق، ويدخل يعمل قهوة معاك، تعنق خنزير وتعمل تصويرة معاه. حتى هو ما قعد ناقصنا كان الخنازر. اي راسي ولا البارح كل الألمانية اللي حارقة في تونس، ما هو طلعوا عنا des Européens حارقين في تونس. ما هو الألمانية البارح اللي جت لعندي ما نقولك معرس بها واحد تونسي في باله باش يربح ضرب وبور وبيح. عشت معه 4 سنين في ألمانيا وبعد عنده مشاكل على papiers غادي. رصت لهم روحوا يعيشوا في تونس وقلت لك عامل فيها السيد. المشكل هو اضرب. ها؟ ضربني. شنو؟ اضرب. ضربني. اي. ضربك معناتها. اي. باش نست معاك خير ولا شاطر فيك هو. هكا خير. علاش؟ مخ مسكر. مخ مسكر. مسكر برشا. ايوا. Mais c'est normal مخه مسكر كي طامع السيد في ورقات في المانيا رصات له في تونس انت وياه. يا راسي يا زيب سكر لي برنامج. سي علاء، يا سي علاء. نعم. سكر لي برنامج هكا هو. Paparazzi.